تاخذ نلقى راسي بيت نعاس. انا وليت مريضه، انا وليت عيانه، انا هاد الناس اش بغاو عندي؟ الله اعلم. جبت بيت نعاس. ها انتم خوتي المغاربه، ها انتم شوفوا ال parc. انا ما يهموني commentaires ديالهم، وحسبي الله ونعم الوكيل فيهم. باب كاميرات وتعبت سكيريه وتعبت فاسده وتعبت، بما انا كنطلب الخبره. الا كنت انا فاسدة ولا كنت انا ما مزيانش، انا نهود الحبس. هاد السيدة مولا الدار اش بغات عندي؟ تلقاوني في دار الدعاره الحاصله، ها وتلقاوني من البار للبار جاي كنتلاوح. واش عمر شي جيران دخلوني كنتلاوح؟ انا كنطلب من جلاله الملك يتدخل في هذا الموضوع، وكنطلب من السي الوالي الله يجازيه بخير والله يرحم لي الوالدين. انا هذا الباب ثبت من هذا الفاسقه، ثبت من هذا الخيبه، عطاوتي المغاربة ما عندك ما تصوري. انا كنطلب الخبرة لراسي، كنت انا فاسدة وكنت انا ما مزياناش. انا كنطلب الخبره، عمر حياتي ما تبليت وما عمر شي حاجة ما جاتش في فمي وكلشي كتوضح. وكنطلب الخبرة للتليفون، واش كنعيط لهاد السيد اللي قالوا بحق انت عيطتي لي وانت حق حتى تصويرتك. انا كلشي تقلب، كلشي يعرف. ولا كنت اش بغات عندي؟ انا عييت مرات، ولادي مابقاش كنكسب قريتو. ماما كتقول ماما، كيقولوا لي الدراري راه ماما كنت ندوز الحبس، واش ماما سكيريه، واش ماما كنت كتكمي، واش ماما هادي. السيرة ديالي شوفوا ها انتم.